السلام عليكم خوتنا المشاهدين. حبيت اليوم نوجه لكم يعني رسالة شكر بعد خروجي من السجن يوم 3 فبراير 2021 من سجن تيجلابين. كما تعلمون، أنا يعني حمزة جعودي، مناضل في الحراك الجزائري. كان لي حوالي 8 أشهر في سجن تيجلابين. حبيت اليوم نوجه رسالة شكر إلى كل الشعب الجزائري بصفة عامة والمحامين بصفة خاصة، هيئة الدفاع، سواء اللي رفعوا في الملف تاعي ولا اللي ما رفعوش، وكذلك رسالة شكر كبيرة إلى خوتنا بالجالية في المهجر. إذا اليوم رانا اليوم نحن طلقاء وأحرار، فذلك يعود الفضل الأول إلى كل المناضلين اللي كانوا ينشطوا على صفحات التواصل الاجتماعي وما نسوناش، وكذلك بفضل ضغط الشارع الجزائري. هذه من ناحية. من ناحية ثانية، كذلك أؤكد على تضامني المطلق واللا مشروط مع جميع سجناء الرأي اللي راهم يعني اليوم يعانيوا حقيقة معاناة كبيرة، وإن شاء الله في أقرب آجال يكونوا معنا ونفرحوا بهم، وشكرا.